صراحة فابور عند محسن. هادشي الفرماج عند محسن هاد العام هذا فابور، كاين دقدق وهرس و fromental شي حاجة الهورج كاع. جي دوق اخويا، جي دوق. دوق عاد حكم اخويا محسن. السلام عليكم خويا محسن، كلشي بخير خويا؟ السلام عليكم خويا ايوب، مرحبا بكم في متجر الاخوين عند محسن. جيناكم بالجديد، اللي عنده ياكل واللي اللي ما عندوش ياكل. وتحية خاصة لكم وكنموت عليكم وكنحبكم في الله. شنو جبتي أجي لينا شوف خويا معايا. محسن؟ جيناكم بال fromage زوميلي يا خويا. اللهم بارك. شي حاجة ال haut de gamme المليح، داوي على راسو المازدام. وجيناكم بكوده كامون وكوده nature العادية المليح. دابا نعرفوا عاوتاني الحقيقة ديالو والمليح والسوبير. عرفتي التعليكه ديالها كي دايرة هادي؟ اللهم بارك. شوف شوف، اقسم اللهم بالله واحد الريحة بارك. خارجه منا، ما شاء الله ما شاء الله، والله تتشهاها والله. شوف شوف شو على ريحه كي دايرة، شوف تبارك الله تبارك الله، الله على ريحه. عرفتي التعليكه والتمسيكه والتجبيده في الفم هادي في البيتزا، شي حاجة ال haut de gamme، شي حاجة الاخر الهربه المليح. شوف لي يا خويا كودا كامل، شوف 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 خويا، شوف، شوف. اللهم بارك. اللهم بارك. شوف شوف على فرماج كي داير، شوف شوف والله جي دوق اخويا، جي دوق. دوق عاد حكم اخويا محسن. بسم الله. المليح والسوبر. عرفتي بشحال كودا كامون وكودا nature؟ بشحال اخويا محسن؟ زوميليه كودا كامون كودا nature، عرفتي بشحال؟ بشحال اخويا محسن؟ فابور عند محسن كتباع هي ب 150 درهم، 120 درهم، لا 110 درهم، لا 100 درهم حتى هي، لا و95 درهم حتى هي، لا. بشحال اخويا؟ عرفتي بشحال؟ بشحال؟ كودا nature كودا كامون 90 درهم فابور. 90 درهم. اللي عنده ياكل واللي ما عندوش ياكل، واللي عنده يدير اللهم بيتزا واللي ما عندوش بارك. يدير بيتزا. 90 درهم، 90 درهم. بالنسبة فابور عند للثمن محسن ما غاديش يلقاو في المغرب كامل. فابور عند محسن، وكنحبكم في الله وكنموت عليكم.